هاي التكتك اللي قلت لك عليها، بعدها يوميا هنا يذبها ساعتين ثلاثة ويروح. هاي جديدة. نظيفة كلش، اقول لك منك علاقة. شو رايك؟ يلا انا راح اراقب لك. البوقه خوش، باوع لي. شطيت اصعد. وساملها التكتك باقوها. باقوها التكتك، باقوا حلالي. وين انتم تشوفني؟ عندهم كاميرات، لك خلي يطوف الكاميرات. ها وسام، شكو؟ بلشت الباب، شكو؟ اخوي حسين الحقني.